انايا ندخل للجزائر، الجزائر بلادي. نهار اللي تروح المافيا ندخل وراسي مرفوع، بصح ما ندخلش كي راه شنقريحه وتبون. واش ندير بيهم انا هادو؟ الناس راهم يجوا حراقه، يرفدوهم، يداويوهم، يلبسوهم، يدوا الماكلة ويدوهم. الناس الكفار واليهود اللي راهم يهضروا عليهم، نتوما جاو عندكم زوج برك تقرصوا عليهم وراكم تتباهاو باللي قتلتوهم، حسب لهم هما ابطال باطلين. قتلوا مدنيين، واش قتلوا؟ قتلوا عسكريين، قتلوا مدنيين، راهم قاعدين يتباهاو بها. يا وانتوما وال zéro كيف كيف، راكو تبهدلوا، بهدلتونا في العالم، في العالم واسره بهدلتونا، فهمتوا؟ ولا كو حاطين روحكم حاجه، اقسم بالله غير نتوما zéro. وكما تدين تدان، كما تدين تدان. كاع اللي يضحك يجي نهار يلحق. والله قسما بالله ماشي اليوم غدوه، ماشي اليوم غدوه. واش راكو حاسبين روحكم نتوما؟ دخلوا مساكن غلطوا تيريو عليهم، معليش كيما قالت يماه مسكينه، دخلوه دوهم للحبس، ديروا معاهم تحقيق، وخمسة رصاصات. الحقد يا الزح، الحقد حقد كبير. بغيت نسولك انت كجزائريه وعشتي في الجزائر مع الاخت جوهره كذلك، واش باقيين هناك احرار في الجزائر ولا كلهم خرجوا؟ هذا السؤال الاول ديالي. نصهم في الحبس ونصهم خرجوا ونصهم ما حاب يخرج. هذوما ابواق النظام، اشباه الرجال، وكان نطلع عليه تصيبيه 106. واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ ما نحبش تبون وما نحبش شنقريحه، انت واش دخلك؟ ما نحبش النظام، نكرهو. الجزائر نحبها، تقعد بلادي وعشرة في عينيكم، فهمتوا؟ واللي راه يحوس عليا يجي مرحبا به. قلت لك اختي كنزه، حتى يروحوا هذوما ابواق النظام لازم تروح الدولة العسكرية. باش تروح الدولة العسكرية لازم الشعب يخرج ويقعد في الزنقة، يروح حابين يعيشوا كيما الناس، ولا راهم حابوا يعيشوا يقعدوا مذلولين، خليهم يقعدوا مذلولين، الله غالب. هو دركا كاين الناس ما تقدرش تعيش كيما راهي عايشه، راهي تحوس دير l'impossible باش تخرج وتقعد الجزائر، تقعد غير ليهم، هاي ليهم يدوها ياكلوها. انا وحده ما عندي ما نروح ندير ثما، نحبها الجزائر، بلاد بابا وبلاد جدي مدفونين فيها، بلاد جدادي، فهمتي؟ هما دركا جابوا.